السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناه. اليوم عندنا زادي سيستيم دو سسبونسيون، غنشوفو فيه لا فونكسيون دو سسبونسيون، غنشوفو فيه لي زيليمون الاستيك، لي تيب دو روسول، الانواع ديال لامورتيسور والروسول، غنشوفو فيه لي زورغان دي سسبونسيون، لي ديفيرون موفمون دو فيكول. على بركه الله اخوتي. Il garantit la fonction de suspension, il garantit une bonne tenue de route en maintenant un contact permanent entre le roue et le sol. تخليه في الطريق مزيانة. إلا كانت هذا الطوموبيلة في الطريق تخليها تكون ستابل مزيانة، وتخلي الكونتاكت ما بين لو سول والرويدة، الأرض والرويدة ديال الفيكول. Il filtre les oscillations des roues. هادوك الذبذبات اللي تيكونوا في الارض لامورتيسور يفلتريهم. اسيرون لو كونفور دي باساجي، وتيخلي واحد الكونفور للكونديكتور ولي باساجي اللي معاه في لابيتال. اي لا بروتيكسيون دي زورغان ميكانيك، و تيدير واحد الحمايه لي زورغان ميكانيك. برانسيب نشوفو لي زيليمون الاستيك. Les éléments élastiques et la barre de torsion qui ressort le liquidal تيكونوا في لي فيكول. كاين لي ماس دو غاز هما لي زامورتيسور بنوماتيك. كاين رسول الارم اللي تيكونوا في لي كاميون لي فيكول دو شارج، و تيكون السفير تيكون ما بين الزيت و لازوت. لازوت هو اليمون الاستيك، ونقدروا نقولوا حتى لي سيلامبروك هما اليمون الاستيك و لي بنوماتيك حتى هما. غنشوفو لي ديفيرون موفمون دو فيكول. كاين الرولي ديفيرون موفمون دو كيس. كاين الرولي، طونغاج، البومباج، لاسي، كابراج، البلونجي. هادو هما لي ديفيرون موفمون دو كيس: الرولي، طونغاج، البومباج، لاسي، كابراج، بلونجي. غنشوفو لي كومبوزون ديال لي رسول الام. كاين لام ميتريس، دو اوي دو مونتاج، 3 لام دو سو ميتريس، 4 بولون اي طوكيو، 5 لي زيتريي. هادو هما لي كومبوزون ديال لي رسول الام اللي تيكونوا في لي كاميون لي فيكول دو شارج. غنشوفو لي زامورتيسور. كاين اون دو فيكساسيون، كاين تيج دامورتيسور، كاين جوان ديتونشيتي، كاين شومبر دو ترافاي، كاين بيستون، لي بيستون اللي تيكونوا داخل ديال لامورتيسور، كاين بيستون دو شومبر كومبونساتريس، شومبر كومبونساتريس، اون دو فيكساسيون. هادو هما لي كومبوزون خوتي ديال المونوتيب و بيتيب. المونوتيب تيكون فيه كور واحد، بيتيب تيكون فيه دوبل كور. هادو هما لي كومبوزون ديال لي سيو افون. كنلقاو بيتي دامورتيسور، كنلقاو رولمون، مويو، روسول، امورتيسور، ترافيرس دو سيبور اسيو، كنلقاو بروا دي غيداج، كنلقاو البار ستابيليزاتريس، كنلقاو ميكانيزم، كنلقاو بيلي دو ديريكسيون، كنلقاو فورشيت دامورتيسمون، كنلقاو برا دو سيبورت، كنلقاو بورت فيزي، برا دو سسبونسيون، بالي سيبورت دو فيكساسيون. لي رسول الام هما لومبلاسمون ديالهم في لي كاميون. Schéma de la suspension, amortisseur, levier, crémaillère de direction, barre anti-roulis, le schéma qui trouve la suspension, crémaillère de direction, barre anti-roulis, barre stabilisatrice, le triangle inférieur, qui est triangle supérieur, qui est les bras de torsion. Les bras de torsion qui sont deux véhicules. نشوفو les composants des suspensions hydropneumatiques: 1 réservoir, 2 pompe hydraulique, 3 conjoncteur, 2 disjoncteur, 4 accumulateur, 5 vanne de sécurité, 6 doseur, 7 frein avant, 8 frein arrière,
تعود كوليكتور دو هوتور افون، 10 سيسبونسيون افون، 11 كوليكتور دو هوتور اريير، 12 سيسبونسيون اريير، 13 روتور دو فويت. هادو هما لي كومبوزون خوتي ديال سيسبونسيون هيدرو بنوماتيك. سيسبونسيون هيدراكتيف كاين بلوك هيدرو الكترونيك انتيغرال، سيسبونسيون لي كتخدم بالضو والزيت، كاين ان بلوك هيدرو الكترونيك انتيغرال، جوج ريغيلاتور دو ريدور افون، 3 سفير اديسيونيل افون، 4 سيلندر دو سيسبونسيون افون، 5 سفير دو سيسبونسيون افون، 6 كابتور دو هوتور، 7 كوموند مانيويل، 8 كابتور دو هوتور، 9 سفير اديسيونيل اريير، 10 ريغيلاتور دو ريدور اريير، 11 سفير دو سيسبونسيون اريير، 12 سيلندر دو سيسبونسيون اريير. هادو هما خوتي لا سيسبونسيون ديال هيدراكتيف. غنشوفو خوتي سيسبونسيون بنوماتيك، هادو هما خوتي لي روسول لي زامورتيسور بنوماتيك. غنشوفو لي روسول بنوماتيك لومبلاسمون ديالهم في اللور، كيكون امورتيسور بليس روسول. هادو خوتي الروسول بنوماتيك ولا لامورتيسور بنوماتيك. نشوفو لي كومبوزون ديال سيسبونسيون بنوماتيك، كاين كالكيلاتور، كابتور ديال الهوتور ديال الفييكول كتشوفو واش طالعة ولا هابطة الفييكول، روسول بنوماتيك يكون معاهم امورتيسور، جروب الكترو بومب كتخدم بإلكتريك، والفلتر. هادو هما خوتي لي كومبوزون ديال سيسبونسيون بنوماتيك. شكرا لكم على الاستماع ديالكم اخوتي، وشكرا على الانتباه ديالكم. اشتركوا معنا في القناة، ديروا جيم بارطاج لتعم الفائدة ان شاء الله، وان شاء الله كاين درس جديد ان شاء الله.